بسم الله، السلام عليكم. commande جديدة من طلبية تيمو، شاركه معكم كيف العاده. ال commande هذه فيها جوج طرود، هذا وصل لي دابا واخر باقي مازال في الطريق، يعني التتمة ديالها عاد نجي ان شاء الله. غادي نشارك معكم اللي عندي حاضر، اللي بقى غادي نكملو. في اول حاجة عندي هاد الطابعه هذه بهاد السواقة د هيلو كيتي، هادو اللي كيزولوا الزغب من حاجة الصوف، قطاطا الكاشمير وداكشي، مزيونين وعمليين بزاف. جبتهم وعاودت جبتهم حيتاش مطلوبين. عندنا بوشيطه تليفون، هادو خويتمات. هادي د كولونيا، كتعمل عود ما تهز مع الكولونيا كاملة. هادي المهم هادي عندها شي هادي كتدخل في راس الكولونيا وكتكي وكتعمر وكتهزها معاك في ال sac بلا ما كدي كولونيا كاملة، فهمتوا؟ هادو الوانطيصات، هادو جاو بالصبيعات مقطعين. هادي بريصه د هيلو كيتي، هادي سنيسله، هذا الشال بالعمق. هذا بوشيطه اخرى، بوشيطات الصراحة مزيانين، جبت وعاودت وعاودت. شفتوا بوشيطه، باقي عندي 4 بوشيطات. هذه اخرى جات بيضة وفيها هاد اللعيبة كتحمل فيها la carte هنايا. وكاينه هادي كتجي بحال مذكره، وهي شفتوها بحال مذكره وهي بوشيطه. شفتوا هذا pack د القشرات يجو فيه مجموعة، شوفوا شحال، 1 2 3 4 5، pack مطلوب. ديما خصك تعرف تختار، وتأكد من العدد ديال الحاجة. هذا pack ديال الخويتمات كيجي pack مجموعة. هذه السويعه حاولوا نشاركوها. شوفوا السويعه مزيونه. قربود بودرة اللي كتعدل في الوجه. وهذا وانطيس اليدين. عندنا صبيبط بنيته تيدوار، شوفوا على حلوة هانتينا، شفتوا؟ واللبيسه شارك معكم اللبيسه. اول حاجة كيجي الطريبش ديالها وكسيوه فليضه. شوف فليضه، شوف على حلاوة فليضه. ال body ديالها يدو طوالين بهاد اللعيبة بحال فليضه، هاد التفاصيل هادية. شوف كيفاش غادي يجي، نوريكم اللبسه. شوفوا شوفوا شوف، شفتوا سبيبة في الابيض. لبسه هادي فيها الطايات المطلوبة عندي من 9 ل 12، 9 شهور العام. لبسه فنه كاملة مكموله، حتى ال qualité مزيون. يعني هذا الكاشمير، هذه هي ال commande. شاركت معكم كل شيء. هادو هما الصباعيات نقولوا وانطيسات، هذا الوقت ديالهم كيجيو هيدا كيبقاو الصباعات كيبانو. وهادو هما اللي كيزولوا الزغب مزيونين. هادو كيفاش غنوريها لكم؟ تتم هاد ال commande غادي تجي ان شاء الله، هي قريبه تجي، عاود نشارك معكم. هذه هي ال commande اليوم. باللبسه ديالها بالطريبش ديالها. هذه هي ال commande. شوفوا شكون كاين الالوان. هادي هاد اللوينات هادوما هاد التفاصيل هادية. هذه هي ال commande اليوم. كنتمنى ما تنسوناش ب j'aime وتعليق مزيون، تشاركوا مع الفيديوز مع العائلات ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم. شي واحد بغى شي حاجة تيمو مرحبا به، تواصل معايا. كنقدم الطلبيات تقريبا كل وقت. هادشي اللي كاين. هادو الفرشيطات ديالنا. ما بقاليش بزاف د الحاجات على اني يوصلوا ان شاء الله قريب. سلامه.